السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نتكلموا على لي فيرب إتر إي أفوار والاستعمالات ديال كل واحد فيهم إن شاء الله. نبدأ على بركة الله. أولا لو فيرب إتر au présent: je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles. Je suis, tu es, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles. بالنسبة للأفوار: j'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. هذا être et avoir au présent. شوفوا الاستعمالات ديالنا. اكسبريسيون تعابير فاش كنستعملوه. بالنسبه للفيرب اتر كنستعملوه ملي كيكون عندنا ان ادجيكتيف، واحد الصفه او نعت. دائما كنستعملو الفيرب اتر. كنتكلم هنا على لو فيرب ماشي لوكسيلير. لو فيرب اتر ديما كيتعمل مع ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف بحال بو، جولي، ميشون، غران، بوتي، يعني ان ادجيكتيف. Elle est gentille، يعني هي ظريفة. جونتي هو جونتي سي ان ادجيكتيف، حنا استعملنا معاه اي. il est sévère، هو يعني صارم. sévère هو sévère ادجيكتيف، حتى هو استعملنا معاه être اي. nous sommes égaux، يعني نحن سواسية، يعني بحال égaux égal. السنغولي ديالها كنقول égal. nous sommes égaux، تا هو égaux، تا هو سي ان ادجيكتيف، استعملنا معاه somme le verbe être. الوغ هذا المثال ديال او الامثله ديال الادجيكتيف. وكنستعملوه كذلك ملي كيكون لنا ان اتريبي. ان اتريبي يعني شي حاجه كتكون عندها علاقه بالسوجي، بالفاعل. بحال اون ني اون روتار، يعني راه حنا متاخرين. اون ني اون روتار، هو اون روتار كيتم اتريبي دو سوجي، هو استعملنا معاه اتر. اون ني اي. ils sont en réunion، يعني هم نقولوا بالعربية هما راهم في اجتماع. ils sont en réunion. alors en réunion تا هو سي ان اتريبي دي سوجي، احنا استعملنا معاهم sont. ils sont le verbe être. elle est pédiatre، يعني هي طبيبة أطفال. pédiatre تا هو سي ان اتريبي دي سوجي، استعملنا معاه être. alors كما كتشوفوا إخواني être كنتعملو مع ان adjectif ومع ان attribut. il est en train de boire ou bien en train de dormir ou bien en train de voyager، يعني هو راه كيشرب ولا هو راه ناعس ولا هو راه مسافر دابا ولا. alors كلهم هادو attribut دي سوجي. دابا نشوفو le verbe avoir، الاستعمالة ديالو. avoir l'intention de plus un verbe à l'infinitif ou bien plus un nom. avoir l'intention بحال il décide de، يعني هو راه كيفكر باش يدير ديك الحاجة. avoir le cœur gros، يعني عنده قلب كبير. قلب كبير بمعنى إنسان طيب. avoir du mal à plus infinitif، يعني زعما كيتأسف أنه يشوف ديك الحاجة ولا يدير ديك الحاجة. avoir du mal à. avoir sommeil بمعنى فيه النعاس، وجه النعاس. avoir honte اش ما كنطقوش، يعني لا تخميات. avoir honte بمعنى استحيا، يعني حشم. avoir 10 ans ولا 20 ans ولا 3 ans ولا 30 ans،
يعني فلاش كنسميوها فلاش. افواغ بوزوان دو بلوس ان نو، يعني يحتاج الى. بحال الى بوزوان باغ اكزومبل دان ستيلو، لا الى بوزوان دو روبو. افواغ ليو، افواغ ليو بمعنى يعني كنعطيو الوقت ديال داك الشيء وقتاش غادي يكون. بحال دابا الحفل غادي يكون مثلا في لو 30 فهاد الشهر، اذا غادي نقول لا فيت aura lieu le 30 mars, le 30 juin, le 30 avril. La fête aura lieu. Avoir mal à la tête, avoir mal au ventre, avoir mal au genou إلى آخره. بمعنى ملي كتقول بحال كيضرني وتحدد شنو هو العضو اللي كيضرك. كيضرني الراس جي مال على تيت، كضرني الكرش جي مال او فونتر، كيضروني العينين جي مال او زيو. هو بصفة عامة كتكون غير كما كتشوفوا إخواني هنا ما كتبقاش دائما بحال هنا لا تيت بقات لأن تابعها ان نون فيمينا سينغولي. ولكن هنا او فونتر، هاد لو فونتر هو ماسكولين، منقدروش نقولو جي مال لو فونتر الوغ نقولو جي مال او فونتر. هاديك لو رجعت او. عاود هنا لي زيو بلوريال، منقدرش نقول جي مال لي زيو، نقول جي مال او زيو. افواغ فان بمعنى شيعان أو يحس بالجوع. افواغ سواف بمعنى عطشان أو يحس بالعطش. افواغ شو بمعنى فيه الصهد، رجع الصهد يعني الجو سخون وبالتالي هو كيحس بالصهد بالحرارة. افواغ فخوا بمعنى فيه البرد، جاه البرد. افواغ غيزون بمعنى هو على حق، الكلمة اللي كيقول على حق. افواغ طور بمعنى كيقول شي حاجة اللي هي باطل ماشي على حق. افواغ بور يعني بحال خاف. انا خفت مثلا من شي حاجة غادي نقول جي بور، جي بور تو بور الى بور، دايما افواغ. العكس ديالها دو كوراج يعني الواحد تشجع. افواغ دو كوراج بمعنى فيه الشجاعة. جي دو كوراج ا فير مثلا سولا. جي انفي دو ندير بواغ ولا دورمير ولا فواياجي ولا اي فيرب ان انفينيتيف. بحال كنقول جو فو لا جو فودغي يعني بغيت. جي انفي دو بواغ بغيت نشرب. جي انفي دو دورمير بغيت نعس. جي انفي دو فواياجي بغيت نسافر الى اخره. يمكن لك دير اي فيرب ان انفينيتيف سميه. المثال هنايا افواغ ان ستيلو، ان شا، ان فخير، ان اكزامان. انا عطيت 4 ديال الكلمات مختلفين باش يعني هنا بحال افواغ ان ستيلو، جي ان ستيلو بمعنى عندي ستيلو، ولا الى ان ستيلو. جي ان شا عندي واحد لو شا. ملي قلنا ان ستيلو هذا سي ان اوبجي شيء جماد. الا قلنا ان شا هذا سي ان انيمال، سواء كان اوبجي ولا انيمال. إلا قلنا مثلا جي ان فخير ولا جي اون سور ولا كذا هذا اون بيرسون. إلا قلت جي ان اكزامان امتحان هذا سي ان نو ابستري اسم معنوي. الاكزامان ما كيتشافش ولا يتلمس ولكن كاين. جي ان اكزامان بحال قلنا ان اكزامان ولا ان رونديفو ولا. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الا استفدتوا معنا شويه ما تنساوش ديروا جيم، واحد التعليق، داكشي اللي بغيتي. غير يكون يعني الا كانت ملاحظات تكون من اجل نقد بناء مرحبا باش نطوروا المحتوى ديالنا. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.